قال الشاعر الأديب غانم جلول حفظه الله: عيني على غزة والنار جامحة، فيها تمنيت أحميها بأجفاني، سلاحها الصبر تأبى الذل نابضة، بالعز تكتبه بالأحمر القاني، فكلا ولكنها أم الشهيد فلا تبكي سوى دمعة تجري بتحناني، تسقي بذور الهوى في طيب تربته حتى تفوح بنسرين وريحاني، وطفل غزة يشكو مادها عربا بنوا لأمتنا أمجاد شجعاني. للسيف للضيف كانوا والوغى نسب له انتماء كعدنان وقحطاني، أنا ابنكم ودم المسفوح من دمكم، أنا وأنتم بدين الله صنواني، أنا أخوكم بأهد الله، أين أنا في ساعة الذبح من أهلي وإخواني، أمي هناك وأشلاء مبعثرة كانت، أخي وأبي في الدار نصفاني، وهذه مدية الجزار في عنقي أستشعر النصل في الحلقوم أدماني، أمد كفي وأرجوكم خذوا بيدي لا تتركوني لخنزير وغيلاني، أنا أحب نبي الله قدوتنا، الله ربي والقرآن قرآني.